لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ما شاء الله، أحسنت وأجملت يا شيخ، بارك الله في عمرك، ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الرحمن ما شاء الله، ما شاء الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. الله.